اهلا بيكم في حلقه جديده من قناه مع بعضينا. دول كده من اكتر الحاجات اللي بستعملها، سواء المقبض ابو صاموله داخليه الحجم الصغير والمقاس الكبير منه برضو بستعملهم عشان اربط على مسمار طالع من فنس مثلا او دليل، وفي برضو المسمار ابو مقبض اللي بربطه في صاموله في الجزء اللي عايز اقفل عليه. فسواء بقى المسمار او المقبض انا فعلا بستعملهم وما بستغناش عنهم، لكن جات لي بقى طلبات كتير ازاي نعملهم بطريقه سهله وموفره في التكاليف. فيلا بينا نبدا مع بعضينا. اهم حاجه هتحتاجها في الفيديو ده هو البنطه الكوبايه الهول سو. ده الطقم بتاعي فيه كل المقاسات تقريبا. خلينا نشوف انهي الانسب. ده مقاس المقبض المناسب اللي بحبه هنا كده، لا هو هنا كويس. نطلع البنطه ال50 مللي. وبالنسبه لدوران المقبض فبرضه هنختار بنطه مناسبه. نطلع دي كويسه 35 مللي. نجيب بقى ريشه التخريم اللي بتركب في البنطه. مجرد انك بتركب البنطه الكوبايه في الريشه تلف كام لفه وتزق الجزء اللي ورا ده لقدام، بس كده. لا مفتاح ولا ألان كي ولا اي حاجه، والفك بالعكس ايزي موزو. وبنفس الطريقه بقدر اغير اي بنطه ايا كان مقاسها. هنجيب بقى قطعتين خشب مقاسهم مناسب للدريل بريس ان انا اعرف امسكهم لو احتجت. هناخد اول خشبه هنرسم عليها التصميم. برجلك بقى العتيق وتربط فيه مثلا قلم فلوماستر عشان الرسمه تبان. مش عايز اطول عليكم، لكن هنقسم دايره لثلاث اجزاء بالشكل ده كده. ده السنتر اللي هنعمل فيه ثقب بالبنطه ال50 مللي، ولازم بقى اشتغل على الخشبتين مره واحده، فهربطهم في بعض بمسمارين بورم عادي. تقدر تلزقهم حتى بالغيره، بس ابعد الغيره عن النص. نبتدي بقى التخريم. شفط على السريع كده لزوم النظافه. تمام كده عملنا الثقب الاساسي. نشيل البنطه دي ونركب البنطه ال35 مللي. الفك والتركيب ولا اسهل وفي منتهى الامان الصراحه. هنعمل بقى ثقب بالبنطه دي في الزاويتين دول عند مسافه مناسبه. انا مش عايز اكلكع الفيديو بعمليات حسابيه معقده، الموضوع مش مستاهل، خليها حسب تقديرك. المهم ان النقطه دي تكون مطابقه لمكان النقطه دي، ونخرم عند النقطتين. ده الشكل اللي طلع عندنا، هلال بس مكلبص شويه، هنحتفظ بيه عشان هنحتاجه بعدين. هتلاقي ظهر عندي وش ميكي ماوس الامور ده. هنركب بقى بنطه بنفس مقاس راس المسمار اللي هنستعمله بعد كده، بحيث اني لما اركب المسمار راسه تشحط في مكانها، وبنقطتين سوبر جلو هتبقى حديده. في المسمار ده هنحط الهلال ونخلي التجويف بتاعه مقابل دايره السنتر، وفي المسمار ده هنحط دايره كامله. ونركب بقى البنطه ال35 مللي بوردتين بقى وصامولتين. هنقفل على المسامير دي. مفروض ان انا كنت استعمل في الفيديو ده صواميل فراشه، انما مش لاقيهم ولا اعرف راحوا فين، فمعلش هستعمل البلاستيك وانتوا اعملوا نفسكم شايفينهم الصواميل الفراشه. تمام. مهم بقى نقفل الصواميل كويس جدا ونعمل الثقب، ونراعي اننا ننزل بالبنطه في السنتر بالظبط. هو مش ثقب، مجرد هيطير بس حرف الدايره الوسطانيه. نفك بقى الوردتين ونيجي للتركه المهمه. هنلف الدايره الوسطانيه، نجيب الجزء اللي قصيناه قدام الدايره الصغيره، ونلف الدايره الصغيره عشان تملى الفراغ اللي في الدايره الكبيره. نوسطنهم كويس قوي، ونقفل بقى الوردات اللي مش بلاستيك بس انتوا شايفينهم بلاستيك. نرجع بقى نشيل التنتوفه اللي على الطرف بالبنطه. نفك الورده اللي مش بلاستيك، نلف الدايره الكبيره ونجيب اخر جزء عند المكان اللي هتطيره البنطه، نوسطن كويس ونقفل الورده. المهم يا سيدي، انت طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى ما تنساش تشترك في القناه لو كنت مش مشترك، والكل اللي هيعجبه الفيديو ما تنساش تدعمنا باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. كده خلصنا. نطلع بقى الدايره اللي بقت مقبض. يا سلام، طب والله حلوه، ايه رايكم؟ بنفس الطريقه بقى عملت كام مقبض. نشوف بقى هنركبهم ازاي. ممكن نستعمل الصاموله المسنونه تي نت، بتتباع في العتبه وفي كل المحلات، او نستعمل الصاموله الدوده انسيرت نت، برضه بتتباع في المحلات، وهسيب لكم روابط ليهم في وصف الفيديو. لكن الاوفر والافضل نستعمل الصاموله المسنونه.
هنعمل لراس الصامولة حفر مناسب ببنط مفصلة مناسبة. تمام كده، العمق شكله كويس. بالشاكوش بقى نديها دقتين عشان ترشق في مكانها، ونكمل باقي المقابض بنفس الشكل. للشكل بقى اللطيف نقدر نديها وش ورنيش او زيت تلميع او بودرة تفتيح او حتى ماسك تقشير، اي حاجة وخلاص عشان نخلي شكلهم يبقى حلو. تمام كده، نشفوا وبقوا جاهزين للاستعمال. تقدر طبعا تعملهم لمقاس مسمار 6 مللي او 8 مللي براحتك خالص. وبدل بقى الصامولة المسنونة نقدر نركب مسمار وتبيته في مكان مناسب له مع شوية سوبر جلو عشان يبقى عندك مسمار بمقبض زي الفل. الصامولة بستعملها لما يكون عندي مسمار طالع من فنس او دليل وعايز اربط عليه، بحط وردة وبعدين اقفل المقبض. لكن المسمار بستعمله لما يكون عندي صامولة مدفونة وعايز اقفل عليها قطعة تانية فوقيها، بستعمل المسمار ابو مقبض. برضو نحط وردة ونقفل المسمار. الصامولة او المقبض مهمين جدا للناس اللي بتحب تشتغل بنفسها كل شيء. وخلاص كده، في نقطة بقى يا ريت محدش يشوفها ان بعد ما خلصت تصوير الفيديو وانا محرج منكم عشان بستعمل صامولة بلاستيك في عمل صامولة خشب، لقيت الصامولة الفراشة، القاعدة الشهيرة لاختفاء كل اللي انت محتاجه وظهوره بعد خلاص ما تبقى مش محتاجه. فانتوا اعتبروا نفسكم شايفين الفيديو باستعمال الصامولة الفراشة دي. احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على لايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.